عرست وطلقت ونعاود نحب ونعاود نطلق ونعاود نعرس. باش تجيبوها لي لا لازمني نعرس ونطلق وما عادش نحب لا، نعرس ونطلق ونعاود نحب ونعاود نعرس ونعاود نحب اللي نحب عليه انا، اللي مخي يركح له، شفتي لي مخ نعاود نحبه، ما ندقك ونعاود نغلط نفس الغلطة ونعاود نتعلم من غلطي. علاش حكيت هكا؟ خاطر الرسائل وصلوني راه اصحي، stop امان، stop stop، والله stop رسمي يا اخي، راني انسانه، خليوها تمشي. قال كلمة زايدة OK، قال كلمة حرام، عمل حاجة عيب OK يا سيدي يا ولد الناس انا نصلحه، اما يمثل، انا بدي نمثل، انا نمثل اكثر من انا نستغل فيه، انا هي اللي نستغل فيه، هو فاش يستغل فيا؟ انا يستغل في دي. عمركمش مرة شفتوني 3 مرات ناخذ ال top ورا بعضه، ناخذ ال top بسكورات قويين، دايمين جايب عندي الفوق live قوي. انا هي قاعد علاش نكذبوا على بعضنا؟ علاش نكذبوا على، علاش نحبوا نكذبوا على بعضنا؟ علاش احنا وصلنا لمرحلة انه نحبوا نكذبوا على بعضنا؟ شكون يستغل في شكون؟ ولا على خاطرنا احنا عرب وهما هكا لازمها نفقوها ديما، هما يستغلوا فينا. قسما بالله ما نستغلوا في بعضنا كان احنا العرب، والله ما نستغلوا في بعضنا كان احنا العرب. وانتم تعرفوا قداش دعمت وقداش عطيت وقداش مديت وعطيت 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 وعطيت، ينجم يكون ربي يعوضني. سبحان الله، عمل ماضيه مسخ الراجل، الراجل ماضيه مسخ. كنا نتوب، كنا نغلط، كنا قلوبتنا تحن، وكنا علاش تحبوا ديما الانسان اللي تبنيو شخصية انسان على كيفكم، شخصية انسان تبنيوها، لا ذاك غلط يقعد حياته غلط، ضحى كلبه تقعد حياتها كلب، كلبت قبل وجعت وهديت وغدا باش تشوف. stop والله. تعرف علاش نحكي هكا؟ خاطر وصلت بالعباد انها تحكم على عباد، وصلت على يعني حتى وانا اخترت طريقي، لو انا اللي اخترت طريقي، حتى واحد فيكم اختار طريقي، حتى واحد فيكم اختار الطريق، حتى واحد، انا اللي اخترت طريقي، انا نتحمل مسؤوليتي، انا وقت اللي باش نتحط نبكي في الفرش حتى واحد فيكم ما يمشيش يبكي معايا، OK؟ انا وقت اللي باش نموت بالجوع حتى واحد فيكم مش يجي يوكلني، باش نقولها لكم من الاخر، وقت اللي باش نموت بالجوع مثلا توا عندي فلوس، غدوه سبحان الله ربي الملك ياخذ الملك لمن يشاء ويعطي الملك لمن يشاء، خذالي الملك باش نموت بالجوع باش تعطي ضحى ممكن عندك ربي معاك، مسكينه مسكينه عاود الدنيا، شفت الدنيا شو تتبع واحد اخر، تولي متابعين لعبد اخر و fans لواحد اخر. مت اليوم انا قاعدة معاكم، غدوه مت نتحط في القبر 3 ايام وتنساوني، 3 ايام 4 ايام 5 ايام تصاميم وترندات، شهر بالزمن تنساوني. ومن بعد انا توا اخترت حياتي، تركت السوشيال ميديا شهر شهرين وتنساوني. انت تشوف حياتك، حياتي انا تتدخل فيها وتعطيني فيها رايك، شبيني ما ندخلكش في حياتك انا؟ انا علاش ما ندخلكش في حياتك؟